الله فاستمعوا يا عباد الله أن كريم كمال الله فاستمعوا يا عباد الله وأنصتوا يرحمنا الله وأنصتوا يرحمنا الله وأنصتوا يرحمنا الله وأنصتوا يرحمنا خليك بالقرآن هو إمامنا على هداية الله آمتنا خليك بالقرآن هو إمامنا على هداية الله آمتنا كلام ربنا هدايتنا أعطاه جبريل على رسولنا كلام ربنا هدايتنا أعطاه جبريل على رسولنا كلام ربنا على نور المصطفى المصطفى